صبي ما صبي سعودي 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 عين سعودي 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 عين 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 سعودي عين العب العب يمين بالله انك مقلع مو واضح الصوت. الشاي أول مرة الشاي هشام تعال هشام كيف هذه؟ لا طريق سريع كيف أول مرة أعرفها تفرج يعني وإيش؟ صور؟ صور سجل هذا بالراحة بتمشي بقى عامل كده كيف تمشي؟ بعد ما ماشي كده بقى معاك شوية لو شوية شوية كأنك بتتلزق يعني نعم؟ كأنك بتتلزق مشي يا غريب ثالث كده تعال ودخلت مشي ذهب هشام لا قوم نظيف ايه لسه اصبر نظم نفسك نظم نفسك كده